صباح الخير متابعي الكرام. اليوم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم عندي معكم من بون غوسيت وهي عباره عن لو بان فوغاس او الخبز الفوغاس. سي ان بان كومبلي il est constitué d'olives, de pâté, حشاوش معدنوس, نعناع. سي ان بان كومبلي, ان repas complet. يعني اذا حبيتوا تزيدوا له شويه فريت ولا اون سوب ça va être extraordinairement bon. دونك ديريكتومون ندوزو المقادير. عندنا في المقادير كيلو تاع فارين، كيلو تاع فارينه، 2 مغارف تاع خميره البولونجي، 2 مغارف كبار، زوج مغارف كبار تاع السكر، مغرف كبيره تاع الملح، 2 مغارف كبار تاع الحضر، بودر دو لي انستونتاني، وعندنا كاس تاع زيت الزيتون وكاس تاع حليب دافي وحبابات. هنايا واش يدخل في لو بان فوغاش تاعنا، هذا العجين فيما يخص، هذا هو العجين اللي حنخدموه. ودوكا لا فارس تاع ما نقدروش نقولوا اون فارس مي حيدخلوا كامل مع لاباط. عندنا 2 مغارف كبار تاع معدنوس مقطع، 2 مغارف كبار 50 غرام تاع الزيتون ايفيلي، و2 مغارف كبار تاع النعناع، هذا بعد نقطعوه باش ما يتاكسدش. وعندنا اون بورسيون تاع فرomاج. وهنايا حنديروا اون سورت دو دوكسيل، حنسحقوا بصله مقطعه اون بوتي دي مع 3 سنينه تاع ثوم و50 غرام تاع شامبينيون. هذا نسبقوه فيه، نطيبوه بزيت الزيتون والملح والفلفل الكحل، نسبقوه نطيبوه يذبل بيان كومبليتمون. ومن بعد نخلوه يبرد، نوجدو لاباط، ومن بعد باش ندخلو لها لا فارس ولا دوكسيل سون فروماج. وشنو برك هنا لو شامبينيون غليتو نحيتلو كامل الماء الاول ديالو، غليتو بالماء جلي بلونشي. دوكا ندوزو ديريكتومون لا بريباراسيون. نحط لو شامبينيون كامل على جهه، نغسل، ندوزو نقطع الثوم ونكمل. فوالا راني قطعت الثوم بوتي دي، نزيد له شويه زيت الزيتون، نكملو توجور في لا تيماتيك تاع لويل دوليف. جو سال اي جو بوافر حسب الحاجه ولا حسب الرغبه، كل واحد كيفاه. وهادو برك هنايا بور لو ديكور خليت شويه زيتون ايفيلي وحبابات. دوكا نحط هذا سور لو فو ونخليه يذبل كلش ونخليه يبرد كوتي. هاوليك البصل مع الشامبينيون بعد ما ذبل، خليه كوتي يبرد. نجوز لاباط. قبل ما ندوز لاباط هنايا نسيت ما حطيت لكمش لو باتي، سحقت 3 طرونش تاع لو باتي. هذا مكان. الوغ نحكم لو كيلو د فارين، ندير ان بوي، نحط لي بودر تاع لافور 2 مغارف كبار، السكر 2 مغارف كبار، لحظه. هنايا دو سيل، ما نحطوش مع الخميره، اتونسيون. ونحط لويل دوليف هنايا، الحليب دافي، حبابات، ونتم لاباط تاعي ونشوف اذا تسحق الماء حسب الحاجه، يكون دافي. نطمها شويه شويه. حتسحق الماء. دوكا نخدم بكاس ونشوف اذا نزيد ولا لا. هذه لاباط كي تنطم نقعد نعجنها 10 15 مينوت باش نزيد لها لي زانغريديون تاعها. هذا لو بان. Voilà, j'ai besoin encore d'eau. Encore. هاي شربت كاس تاع الماء ونزيدو لها شويه ماء تانيتا.
نعاود لك لو دوزيام فير. دوك نشوف شحال نسحق منه. دوك راني كليت منه نص، صافي كاس ونص صح. افيغ ميزور نشوفو سا ديبون لا فارين ديالكم. ما تحلحلوهاش بزاف باسكو لي زانغريديون كي نزيدو لها لو فروماج ولا لوليف وكامل حتزيد تحلحل. لو تكون لاباط شاده روحها شويه. جو بونس هكا يكفيها. افيك شربت معايا كاس ونص. تمام. دوك راني حطيت لاكباط على لو بلان دو طرافاي ونوريكم كيفاش نعجنو لو بان. الوغ نديرو هاك ونعاودو نولو اشاك فوا هكذا. نقعدو نخدمو فيها 10 15 مينوت حتى تتجانس لاباط تولي اون بات هوموجين بلونش هكا. انا عجنت لاباط ان كاردور. دوك شوفوا كيفاش تبان من الداخل. لا تعرفوا بلي عجنتوها مليح كيبانوا لي بتيت زالفيو لي بتيت خو هادو اي تعجنت مليح. دوكا جا الوقت ندخلوا لها لي زانغريديون. نشغلها شويه هكا. راني قطعت لو باتي اون بوتي دي وقطعت النعناع غروسييرمون باش ما يخرجلوش اللون الخضر. الوغ ندير لو شامبينيون مع البصل. ونقول لكم برك بلي عجنتها بلا فارينه سون ريان دو تو. الكيلو تاعها يكفيها. هذه لاباط ما تسحقش تزيد لها فوق الكيلو تاع لا فارين. الوغ نزيدو نعناع، المعدنوس زوج مغارف، لو باتي 3 طرونش. دوك تبدا تلصق لكم شويه. اتونسيون نوتيليزي با لا فارين. بالك تخدموا بالفارينه، خدموا بزيت الزيتون ولا زيت فيجيتال اللي بديتو بها تكملوا بها. لوليف 50 غرام تاع لوليف والفرomاج كامل على جهه. هنا دوكا بدا يبان لو بان فوغاس. سي ان بان اكستراوردينيرمون بون. il est extra. تقدروا توجدوا دي فريت ولا حاجه ان بلا سامبل وتاكومبانيو بهذا الخبز. سي فريمون بون. هكا تغلقوا عليه وتبداو تعجنوه. راني قلت لكم يبدا يلصق لكم جامي vous utilisez la farine. خدموا بزيت زيتون. الوغ نقعد نعجن حتى يدخلوا لي كامل لي زانغريديون. دوك يبداو يبانوا لنا. ندخل كامل لي زانغريديون ونوري لكم. هكا ما تقلقوش كي تبداو تعجنوا فيه شويه صامت العجين هنا في هذه ليطاب. مي لازم يكون عندكم شويه باسيونس. كي فريمون يلصق يبدا يلصق فريمون ما قدرتوش تجبدوه يوتيليزي لويل دوليف. خدموا بزيت الزيتون. هذا الزيت تاع الشامبينيون والفرماج هما اللي داروا هكا. نكمل نعجن فيه حتى وين يولي نشف كامل الفرomاج والزيت. نشفت ونحكم لا غاكلات ونراكليه. فوالا حبيت نوري لكم كيفاش بدا يلصق ليه. سي امبوسيبل نرفدو بلا ما يكولي ليه. الوغ نحكم زيت زيتون. فوالا نحكم الويل دوليف ونبدا ندخل الزيت باش تحكم له باش ما تلصقش.
عندكم ولا راكلات ولا لا سباتول. فوالا البلون طرافاي لازم يكون نقي. طونسيون. هنا يعني عجناه ان كاردور. الوغ نسحقو غير يدخلوا لي زانغريديون. ما كان مسحقش بزاف عجين. شتو زيت الزيتون كيفاش تعاون. نعاود ونزيد. اتونسيون لا فارين. هذا الخبز اذا زدتولو لا فارين يولي حاجه اخرى، يولي يابس ماشي بنين. فوالا هنا لحقنا لافان تاعو خدمناه. شتو كيفاش ما يلصقش في اليدين. نوجدو الريسيبيون وين يطلع. البان فوغاس بريسك. نديرو شويه لويل دوليف. دو بريفيرونس تخدموا بزيت الزيتون صحي. راكو شفتوا لا اسمها لا روسيت تسحق مليح الويل ويزيد يعطي لها ان غو فورميدابل. فوالا نحطها تخمر. جو في ان ترو ونغلقها. نغلق السيلوفان ونخليها تخمر بوندون اون اور. حولك لو بان فوغاس بعد ما خمر لاباط ديالو ما يتغلق او تغلق لو ترو اللي خليناه. دوكا ندوزو نديرو دي بتيت بول تاع 100 غرام نديغازيه قبل. نجي ندير نوزن دي بوتي بان تاع 100 غرام من 100 120. ندير 120. فوالا اللي ما عندهاش الميزان ندير قيس حبه مندارين هكا نخليهم يريحوا كامل ومن بعد ندير لهم لافا. هنايا اذا خفتو يلصق نديرو شويه زيت الزيتون ابان هكا ونخليهم يريحوا ونكملوا كامل لافات نوزنوها ومن بعد نديرو لها لافا فينال. بعد ما وزنتهم 120 غرام لو بوتي بان نخليهم يريحوا 10 مينوت ونغطي عليهم. فوالا خليتها بعد ما خليتها ريحت 10 مينوت نحكم لا بروميير بات كاع اللي خدمتها ونجي نفتحها باش ندير لها باش نمد لها لافور. شفتوا درت لهم بول تفتحوها اون اوفال باش يدكم ما تلصق ما والو. فوالا بس اون لما نجيب الكوتو ونعطو لافون تاع لو بان فوغاس هكا ونجبدو. سيتو راني بديت سخنت الكوشه على 200 دوغري وراني وجدت السنوه بالبابي كويسون هكذا نحطها فوق السنيوه ونخليها تخمر 15 مينوت يعني لو طون نكمل كامل لي بول ومن بعد باش تما نجي نحط لو بلون لو جون دوف ولا لو فونتيي مع شويه زيتون كوم ديكور. دوكا نكمل الباقيه بهذا الشكل. سينو نجيو تحطوا لوليف ديريكتومون. لوليف هذاك اللي خليناه من قبيله كوتي باش يخمر معاه ماشي اون فوا يخمر نجيو تهبطوا الخمره بريفيرونس دوكا. فوالا ونخلوه يريح. هاوليك لو بان فوغاس بعد ما كملتو
هاي السنيوه الاولى، زوج الاخرين ولا ديرنيير. خرجوا لي اون تو 17 بان، يجوا اون فورم دو فوي. هذه هي لا فورم فينال تاع لو بان فوغاس. او هاي السنيوه الاولى خمرت، لحت لها لي زوليف، الباقي خليته ناتور. دوكا ندوز نحط لو جون لوف، ومن بعد يجوني كامل السنيوه الاولى ونحطها طيب. نجيب العقل باش ما نهبطش الخميره. هكا ونكمل كامل البقيه وندخلها الفوق 200 درجه 15 دقيقه با بلوس. ولو بان فوغاس بعد ما طاب تحمر بيان هكا من تحت. نحيه باش ما يديرش لوميديتي. هكا هو سخون. نشد لويل دوليف وندير من الفوق. قلتلكم هذا الخبز هايل، غير بزيت الزيتون والاوليف. نكمل كامل هكا، وبيان سور نكمل السنيوات اللي بقاو لي اللي مازال ما طابوش. ملي نجوز ندير لهم البيض. ايش هاي الخبز هذا؟ خلاص راني درت الويل دوليف، زيت زيتون. دوكا نجوز السنيوات الاخرين اللي بقاو لي. هنا بعد ما خمروا خليتهم يريحوا خمروا، دوكا ندير لهم لوفا، ما نديرلهمش من قبل ونروح تو دوسمون. هذو خليتهم ناتور، يعني ما حطيت لهم والو من الفوق، مش كيما الاخرين درت لهم الاوليف. هاوليك الخبز تاعنا، هذو نحطهم يطيبوا ان كاردور ربع ساعه ونكمل البقيه. هاوليك لو بان فينال، نقطع لكم وحده باش تشوفوها كيفاش يجي الخبز داخل. شوفوا كيفاش يجي كي القطن. الي تري تري بون. ان شاء الله تشتركوا في القناه وما تنساوش تحطوا لنا جيم ولا كومونتيو. والى الملتقى وشهيه طيبه الى الجميع.